السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أريد أن أخطب أمامكم خطبة مختصرة على موضوع حقوق النبي صلى الله عليه وسلم على أمته. للنبي الكريم صلى الله عليه وسلم حقوق على أمته، وهي كثيرة منها. أولا الإيمان الصادق به صلى الله عليه وسلم وتصديقه فيما أتى به. قال الله تعالى: فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله ويؤمنوا بي وبما جئت به. ثانيا وجوب طاعته صلى الله عليه وسلم والحظ من معصيته، فإذا وجب الإيمان به وتصديقه فيما جاء به. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أطاعني فقد أطاع الله ومن عصاني فقد عصى الله. ثالثا اتباعه صلى الله عليه وسلم واتخاذه قدوة في جميع الأمور والاقتداء بهديه. قال الله تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من رغب عن سنتي فليس مني. رابعا محبته صلى الله عليه وسلم أكثر من الأهل والولد ووالده والناس أجمعين. قال الله تعالى: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. خامسا احترامه وتوقيره ونصرته صلى الله عليه وسلم، كما قال تعالى: لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه. وحرمة النبي صلى الله عليه وسلم بعد موته وتوقيره لازما كحال حياته، وذلك عند ذكر حديثه وسنته وسماع اسمه وسيرته، وتعلم سنته والدعوة إليها ونصرتها. سادسا كثرة الصلاة عليه صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تجعلوا بيوتكم قبورا ولا تجعلوا قبري عيدا وصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم. ولو لم يرد في فضل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم إلا هذا الحديث لكفى. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه 10 صلوات وخطت عنه 10 خطيئات ورفعت له 10 درجات. سابعا وجوب التحاكم إليه والرضي بحكمه صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ويكون التحاكم إلى سنته وشريعته بعد صلى الله عليه وسلم. ثامنا إنزاله مكانته صلى الله عليه وسلم
بلا غلو ولا تقصير، فهو عبد الله ورسوله، وهو أفضل الأنبياء والمرسلين، وهو سيد الأولين والآخرين، وهو صاحب المقام المحمود والخوض المورود، ولكنه مع ذلك بشرا لا يملك لنفسه ولا لغيره ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله. قال الله تعالى: قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي. وقد مات صلى الله عليه وسلم كغيره من الأنبياء، ولكن دينه باق إلى يوم القيامة. إنك ميت وإنهم ميتون. وبهذا يعلم أنه لا يستحق العبادة إلا الله وحده لا شريك له. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله.